الحمد لله بنل ميزان هنا بلوال أنت نفسي خير سري بخير من كدين مكري اللهم بلوال والعصري جتان شكري صبري بياتا لوني وصيا بتام بسموني ثنيا مسمات واجب يهونبات يراك سفر يالبات يقربال مخبولا الله يفرام ودل يقرم يأجل كل يدكال يعزوت ببال صاحب وجه نستعد متو تدنيا بيت ساتوتو صاحب وجه ننقزي انما كربك زي انما كربك